مشاهدينا الاحبه، ما زلنا متواصلين وياكم بتغطيتنا لهذا اليوم بمهرجان عشتار، والان معنا الماكيره ساره. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلون الصحه؟ الحمد لله على الله. احكي لي عن مهرجان اليوم، شنو رايك باقامه هكذا مهرجانات في بغداد والمحافظات، وشنو رايك بهاي الطاقات الشبابيه؟ والله جدا جميلة وعاشت ايدهم. يعني أنا أول مرة أحضر العفو مهرجان، بس يعني تفاجأت، ما كنت متخيلة إنه هيك واصلين وشغلات حلوة دا يسوون، وبالتوفيق للجميع. تشجعين الشباب حتى يشتركون بهكذا مهرجانات، مو سواء محليه، دوليه ايضا؟ أكيد أشجعهم وأتمنى لهم التطور، واللي شفته اليوم أنه بيهم مجال كلش قوي يسوون أشياء يعني مثل ما يحلمون بها، وأتمنى يتابعون وما يتوقفون. شكرا جزيلا لك، نورتينا، شكرا.